السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم مشكوتشو قدرة القادر. هنا في المقله تاعي راني درت كاس سكر باش نديره كراميل، او وجدت درت له الكراميل، درتو طيبت وزدت له مغرفه كبيرة تاع زبدة باش يولينا هكذا كراميل. بعد نديرو في ال moule تاعي ونحطوه في ال côté. بعد نحضرو ال flan، شغل ال flan تاعنا. نديرو في اناء تاعي، درت 3 حبات بيض، 3 حبات بيض، ونزيد نص كاس سكر، سكر عادي، ونزيد رشه ملح، نخلطوهم كما راكم تشوفوا، ونزيدو 2 كيسان حليب. خرج مشكوتشو ما شاء الله. نفرغوهم فوق الكراميل تاعي. هنا درت الكراميل تاعي في ال moule، فرغوهم هكذا، نخليه في ال côté. وندوكا نحضروا المشكوتشو تاعنا. هنا في اناء درت 2 حبات بيض، نص كاس سكر، ونص كاس زيت، وكاس حليب، ونحركوهم. نحركوهم مليح. من بعد نضيفو الفرينة، نضيفو 2 كيسان فرينة وخميرة تاع نوارة، ونزيدو مغرفة ونص كاكاو حلو يكون عنده البنة، وخميرة تاع حلويات، ونحركو كلش مع بعض. تجي مشكوتشو بقدرة القادر، يعني تسقم وحدها. نخلطو كلش مع بعض. من بعد نضيفوه فوق هذاك الخليط اللي درناه الاول هكذا، خلطوه. شوفوا كيفاش راني ندير فيه، او هبط حتى لتحت، mais بصح ومن بعد يولي يتسقم وحدهم، يوليك طبقات، تولي طبقات ما شاء الله. وفي اناء واحد اخر نديرو ماء يسخن، ومن بعد نديرو فيه هذا ال moule تاعنا باش يطيب على حمام مائي. هاي كيفاش نديروها. نجيبو اناء واحد اخر نديرو فيه الماء يسخن، ونحطوها فوقها ونديروها في الكوشة تطيب. هاي ليك الكوشة دوك تشوفوها طابت، هاي ليك طابت مشكوشو تاعنا قدرة القادر. راك تشوفوها في طبق. هاي ليك قلبناها، نحيناها من ال moule، شوفوا كيفاش خرجت طبقات ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله، جربوها ما تندموش عليها. دوك نقسمو ونشوفو من داخل، مازالها سخونة. كيما راكم تشوفوا هايك، دوك نقسموها تشوفوها من داخل ما شاء الله، خرجت الله الله. هاي ليك من داخل خرجت الله الله، خرجت ما شاء الله، يعني خرجت الله الله من ال flan، من الكراميل، المشكوتشو والبنه ما نقولش ما شاء الله، بنينه بزاف بزاف كيما راكم تشوفوا. وهذا مكان. وتبقوا على خير في فيديو آخر إن شاء الله.